من الجزائر، جيت لتونس سياحة؟ جينا سياحة لتونس. احكي لنا كيفاش لقيت تونس. ما شاء الله، ربي يبارك، كل شيء ما شاء الله، في المأكولات، في السياحة. رحنا للشاطئ، رحنا المرسى، رحنا لسيدي بوسعيد، زرنا باب البحر. والله نعمة والحمد لله. والله عندكم سياحة ما شاء الله. المقدرة الشرائية في تونس كيفاش لقيتها؟ حسيتها normal، كيما احنا كيما الجزائر، كل شيء normal، كل شيء normal، كلش مليح، عجبني كلش الحمد لله. والله ما شاء الله، والله كان يكملوا هكذا ما شاء الله، الحمد لله. يعني الجزائري نجم يجي لتونس ويصرف فيها ويعيش فيها وكل شيء متوفر يلقى. نعم، يجي الجزائر ويعيش ويجي لتونس يعيش، ما شاء الله، يعيش normal كيما الجزائر كيما هنا، كل شيء مليح. شنو أكثر حاجة تعجبك في تونس؟ أكثر حاجة عجبتني في تونس سياحة، مناطق تاعكم جميلة جدا ما شاء الله، عجبتني كما تقولوا انتم برشا برشا، عجبتني بزاف الحمد لله. كان تكملوا هكذا ان شاء الله نكونوا عن حسن ظنكم، ان شاء الله كل شهر ان شاء الله نكونوا عندكم ان شاء الله. كل شهر؟ كل شهر، ماذا بينا كل شهر. القدرة الشرائية كما احنا كما الجزائر، كلش طبيعي. خاطر كي تتبعي الناس يقولوا لك باللي الحالة راهي غالية في تونس، أما كي تجي لتونس وتعيشي تحسي روحك كيما المصروف تاع الجزائر كيما المصروف تاعنا، كيف كيف. عكس كلام الفيسبوك والتيك توك وغيره يعني. التواصل الاجتماعي لو كان تتبعيه راح نكونوا في مشاكل كبيرة. أنا قبل ما نجي قال لك التوانسة ما يرحبوا بالجزائر، بصح كي جيت الجزائر لتونس حسيت ما كان حتى حاجة ماشي مليحة في تونس، ما من الناس ما شاء الله والحمد لله. راني مع العائلة تاعي والله رحمة ربي، والله رحمة ربي الحمد لله. جيت أنت والعائلة؟ جيت أنا والعائلة، هاي العائلة تفضل واحد. هذا ابني الصغير، هذا ابني الصغير. ما شاء الله. يعيشك. عجبتك تونس؟ الله يبارك. مليحة؟ الله يبارك. نزيدو نجو؟ نجي. هاي ان شاء الله. وهذا ولدي الاكبر، تعال اروح له. زوجتك؟ هذا ولدي الكبير. السلام عليكم. وزوجتك جت معك ولا لا؟ نعم. زوجتك جت معك ولا لا؟ جو، ايه جو، جيت كل فاميليا، انا والزوجة وثلاث زوج دراري وبنت. والله نعمه الحمد لله، والله العظيم غير عجبني الحال. غدوه ان شاء الله انا ان شاء الله بالاربعاء نروح. شنو؟ حبيت نزيد نريح، بصح الله غالب الوقت والخدمة تاعي ما تسمحليش. شنو سمعت على تونس من التيك توك والفيسبوك؟ شنو سمعت؟ شنو حكاو؟ وين؟ في التيك توك وفيسبوك وقت اللي جيت تلوج باش تجي لتونس، شنو الحاجات اللي سمعتها ومن بعد اكتشفت انها غلط؟ لا، انا كي سمعت قال لك الحالة راهي في تونس مع الجزائر راهي حاله مش طبيعية، بصح كي جيت وعشت شفت كلش باللي كلش normal، كلش واش كاين في التواصل الاجتماعي ما كاش في الحياة الطبيعية. التوانسة يفرحوا بالجزائر. الحمد لله، خوا خوا الحمد لله. وين نروح تحيا الجزائر وتحيا تونس، والله نعمه والحمد لله. والاسوام وكل شيء لقيتوه عادي طب؟ كل شيء عادي، كل شيء عادي. اما كاين حوايج كما نقولوا حنايا غاليين، بصح ال centre-ville ولا تخرجي على العاصمة كيف كيف كيما احنا في الجزائر. كي تجي لعندنا كاين في بلايص غاليين parce que المنطقة هذيك اللي غالية، وكاين بلايص واحد اخرين المنطقة تاعهم كيف كيف كيما احنا كيما انتم. ممكن في فندق والا في ايجار؟ بيت، راني في مدينة مندوب في برطال. والايجار في تونس كيفاش لقيتو؟ لقيته ما شاء الله، ساعدني الحمد لله، والله ساعدني ما شاء الله، خير من فندق، parce que انا والعائلة خير من حبينا الدار خير من الفندق. لقيتو الايجار والاسوام متناسبة كل شيء؟ ما من وسائل النقل كاين كلش، كاين كلش الحمد لله. انسان ما يتعب، ما يتعب ما والو، كاين كلش في تونس الحمد لله يا رب العالمين. جربتوا اكلات تونسية مش موجودة عندكم؟ كلينا فريكاسي وكلينا من ملفوف وكلينا ملاوي وكلينا ثاني الحمد لله، والله ما شاء الله، والله اكلات كما نقولوا احنا الشعبية ما شاء الله الحمد لله. والله عجبنا الحال كما تقولوا انتم برشا برشا. عجبتك تونس؟ اي برشا برشا. برشا برشا. شنو الحاجات الاخرى اللي لقيتها مميزة في تونس، خلينا نقولوا مش باش تنساها؟ السياحة، سياحة المناطق. المناطق تاعكم سياحية ما شاء الله ما شاء الله. كنا رحنا للبحر في الكرم، plage الكرم، نعم. رحنا لسيدي بوسعيد، رحنا للمرسى، رحنا لباب البحر، والحمد لله. ويعطيكم الصحة، ويعطيكم الصحة. إن شاء الله نزيدوا نزوروكم إن شاء الله. بالذات باش ترجع يعني لتونس؟ إن شاء الله بعد عام إن شاء الله نولوا، إن شاء الله بعد عام إن شاء الله، parce que عندي الأطفال ربحوا في القراية تاعهم، أول مرة نجيبهم لتونس. هذه الهدية نتاع النجاح. هذه تاعي هدية النجاح. هدية النجاح تاع الأطفال هي رحلة لتونس، وعجبهم الحال، عجبهم الحال. طرحوهم وجهات أخرى وإلا كنتم الكلكم مجمعين على تونس؟ أنا درتها لهم surprise، مفاجأة، ما كانوش على بالهم بلي جايين. زوجتك كانت موافقة على الوجهة نتاع تونس وإلا اقترحت وجهات أخرين؟ ما على بالهم بوالو، حتى درت لهم مفاجآت جبتهم، حتى درت لهم مفاجأة، حتى لقاو روحهم في تونس، حتى نهار الاخر باش عرفوا بلي جايين لتونس. والله درت لهم مفاجأة parce que قراو لي الحمد لله. حلوة المفاجأة؟ الله يبارك، باهية. عجباتك؟ باهية. الحمد لله. باش تواصل تنجح باش المرة الجاية يعاود يجيبك لتونس؟ إن شاء الله. ولا تحب وجهة أخرى؟ تونس. عجباته تونس، même عجباته المأكولات تاعكم، هو يحب الحار الهريسة، الأكلة تاعو كاع حار كاع هريسة. تونس الله يبارك.